هلا عمو، ها يا الفشخك. وده. فشخوك؟ ايه، خذوا اللفة مالته وكتلوني. خذوا اللفة؟ ايه. مو تدري بيهم مهرفرين يا عمي، ما سايفين، ليش تطلع بالشارع؟ لا، اذا اخذوا اللفة هاي شنو الثانية؟ هاي الثانية مالتي. يعني انت وعدك تاكل لفتين. ايه. صلى على محمد، انا بس اكمش لك اياهم ان شاء الله، اموتهم تموت. هاي شنو بيها؟ همبرجر؟ يلا عمو. من اكلهم هالمرة قلت لك اياهم. هاي الثانية. عمو بس. شوية، سبعك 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 سبعك، لا تعور سبعك. في خير بالثلاث على ابوك كذا عمو يكون انا اقتلهم. يلا روح روح. لا راح اكل لابوي. ما راح تبلف اكون في حتى ما ياكل ابوك. الله عوضني.